السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال ان شاء الله. النهاردة يا حبايبي معنا فيديو جديد كده كله نشاط وحماس. بس قبل ما نبدأ اي حاجة كده احنا متعودين مع بعض دايما بنصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وحشتوني يا حبايبي وبتوحشوني، ربنا ما يحرمنيش منكم يا رب، ودايما كده نكون مع بعض وما نحرمش منكم وما نحرمش من تعليقاتكم الجميله، وربنا يخليكم ليا يا رب. النهارده يا حبايبي كده هنروق اوضه حمامه ساعه ما كنت مروقاها معاكم في العيد كده. انا بروقها بس انا بقى ايه عشان ما تزهقوش مني وكده ما بصورهاش معاكم على طول. النهارده يا حبايبي كده حماية ربنا يديله الصحه ويخليه يا رب وما يحرمناش منه. كان عندي بنته في مصر عند عمتي، ربنا يخليها لنا يا رب ما يحرمناش منها، وربنا يا رب يخليهم ليه وما يحرمهمش منهم. والنهارده يا حبيبي اهو نروق الاوضه بقى ان شاء الله. النهارده كده هروق البيت علشان خاطر حماية جايه بكره، ربنا يخليه يا رب. الدار يا حبايبي ربنا يخليه كده والدار ما تخلاش منه. دي يا حبايبي بيبقى الناس الكبيره دي عامله للبيت حس، والدار يا حبايبي كده بصوا ملهاش اي لازمه من غير، وربنا ما يحرمناش منه يا رب. هنروقها كده بقى مع بعض وهوريها لكم بعد ما خلصت. هتنبهروا بشكل الاوضه. انتوا عارفين يا حبايبي الترويق بتاعي ودايما كده بصور لكم وانا بروق. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش اللايك والاشتراك علشان خاطر يوصل لكم كل الفيديوهات بتاعتي الجديده. بحبكم في الله وبحب اشارككم معايا. حنين بنت ربنا ما يحرمنيش منها، بتساعدني ربنا يديها الصحه يا رب. دايما كده مشاركاني ربنا يخليها لي يا رب. بنت حبيبتي بتساعدني كده، هي جابت له الاميه وانا همسح، ربنا يخليها لي يا رب. وهنمسح كده يا حبايبي الاوضه هي بالبلاط الاحمر بتاع ايام زمان وكده، بس انا بحب امسحها يا حبايبي علشان بصوا حتى كمان النظافه وتديكي طراوه، بتخلي الاوضه طراوه جن. واحنا يا حبايبي انتوا شايفين المنور انا بصوره معاك على طول، هو المنور ورا الاوضه بتاعت حمادي. لازما كده بصوا بنفتح الباب اللي ورا ده بيبقى جايب طراوه جن. وشايفين اهوت هنمسح الاوضه. يعني حماتي تقول لي يا حبيبتي ما تمسحهاش، ده هي البلاط دي ما بيتمسحش وكده. لا دايما كده بحب افرحهم اما بيشوفوني يا حبايبي بعمل كده، ربنا يخليهم يا رب بيدعوا لي وما يحرمنيش منهم وما يحرمنيش من دعواتهم الجميله ديت. والله يا حبايبي دايما كده ستي بتقول بيت الراجل يا بنت زي الجامع، لو عملت فيه بذمه ربنا هيرضيك ويخلي لك اولادك وما يحرمكش منهم. بصوا ما تفكريش ان انت بتعمليه ده بيروح، لا ده ربنا بيجازيكي كل خير وبيسترها معاكي وبصي وبيهديلك اولادك. ادعوا لي كده يا حبايبي في الكومنتات ربنا يهدي جمال ابني وما يحرمنيش منه يا رب. ادعوا لي ربنا يهديهولي دايما يا حبايبي على طول كده مغلبني. حماية يقول لي لا ما تضربوهوش وكده، بس انا ببقى متضايقه من تصرفاته. ادعوا لي كده ربنا يهديه. دايما حماية يصبرني يقول يا بنت العيال كلها كده بكره تتفرجي عليه ده يبقى زي العسل. بصوا شايفين يا حبايبي اهوت وانا بمسح ما شاء الله لا قوه الا بالله. هو هجيب تحت الدواليب بصوا ما بخليش حته كده الا لما بمسحها. بكفايه دعوه من حماية وحماتي ربنا يخليهم يا رب ما يحرمنيش منه. هنمسح بقى الاوضه مع بعض اهوت وهوريكم الاوضه بعد ما خلصتها خالص وفرشتها. هتنبهروا بشكل الاوضه. انا تعبت شويه وكل حاجه، بس انا اما شفت المنظر خلاص اتشجعت. وبصوا من دعواتهم بصوا تبقى عايزه كده تهد الدنيا وتبنيه. ربنا يخليهم يا رب وما يحرمناش منهم، ونعمل لهم طول ما احنا عايشين نعمل لهم كدهات وربنا يدينا الصحه علشان خاطرهم. شايفين اهوت يا حبايبي مسحنا الاوضه كلها اهوت. وهنجيب كده بقى الحصيره وهنفرش. احنا يا حبايبي عندنا في الارياف كده مش هقول لكم سجاد ولا مكت ولا حاجات من دي، احنا عندنا يا حبايبي حصر كده بس احنا منضفينها بصوا احسن من السجاد والمكت واي حاجه. شايفين منظر الحصيره اهيت ما شاء الله يا حبايبي وانا بفرشها معاكم نضيفها ازاي ما شاء الله لا قوه الا بالله. بمسك كده الحصر كل اسبوع ربنا يديني الصحه يا رب ويدوك الصحه انتوا كمان. بنغسل الحصر يا حبايبي كده كل اسبوع علشان يتنم نضاف ولا بقع ولا حاجه ولا يبهتوا ولا كده. بصوا بنغسلهم كده على طول زي ما انتم شايفين بصور معاكم على طول واحنا بنغسلهم علشان الحاجه تفضل نظيفه وتبقى ايه نحافظ عليها. بصوا يا حبايبي دايما حماية يقول بيت المهمل بيخرب قبل بيت الظالم. ما تفكريش ان انت كده بتعملي حاجه وحشه، انت ما تحافظي على الحاجه ربنا بيجازيكي كل خير. شايفين يا حبايبي المنظر اهو ما شاء الله لا قوه الا بالله. بعد ما عملنا ما يستاهلش لايك منكم ولا اشتراك، لا انا بحبكم وبحب تعليقاتكم الجميله وعارفه ان انتوا بتشاركوني ربنا ما يحرمنيش منكم، وعارفه ان انتوا عيلتي التانيه كده ربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم من تعليقاتكم الجميله. المنظر اهوت ما شاء الله بعد ما خلصنا ما خدش معانا وقت
ولا خد معانا اي حاجة ما شاء الله. اما بتشوف المنظر كده حتى لو تعبت شوية خلاص بتبقى نسيت التعب اما بتشوف المنظر اهو اهوت. وهنخلص هنا، ما تفكروش كده ان احنا ايه يبقى كده خلاص خلصنا ديت بس. رحنا يا حبايبي على الاوضه التانية هي اللي احنا بنغبس فيها دايما كده ايه. حماتي ربنا يديها الصحه بتغسل يا حبايبي تحت وايه، وبتنشر كده غيار بغيار على السراير. الهدوم اللي بتغسلها ربنا يديها الصحه، الغيار اللي بتوسخه بتغسله وبتنشره على السراير. هنروح نلم لها كده الهدوم مع بعض، ونلم العيش اللي على الفرن ده، وهنروق الاوضه بتاعه الفرن هي كمان. بصوا والله العظيم ما في حاجة بتاخد معانا وقت ولا في حاجة بتتعب. ربنا يدينا الصحة كده ونعمل كل حاجة وما يحرمناش من صحتنا. اهم حاجة يا حبايبي الصحة بس تدوم، واحنا هنوفر صحتنا ليه؟ ده الصحة يا حبايبي كده بتبقى في الاخر للدود. لا فانت تستفادي بيها وتستفادي دعوة هتقعد لك يوم القيامة، وهتبقى بصي تشفع عليك يوم القيامة. وربنا يسترها معانا ومع المسلمين اجمعين، وينصر اهل فلسطين يا رب. ينصر اهل فلسطين وينصرهم على من يعاديهم. وبصوا ربنا كده يخليكوا ليا وما يحرمنيش منكم يا حبايبي. العيش مع بعض وهنركنه كده لو حبينا نجيب شويه طيور يبقى عندنا العيش، ما بنرميش لقمه يا حبايبي. لازم كده تحافظي على كل حاجه علشان خاطر ربنا يسترها معاكي ويدومها عليكي نعمه. اللقمه اللي انت بتلمها ديت يا حبايبي لو حافظت عليها بصي هتلاقيها، ما حافظتيش عليها ما انتش هتلاقيها وهتزول من وشنا. ربنا يسترها معانا كده يا رب وينصرنا يا رب دايما كده على طول، ويبعد عنا الحاجات الوحشه. واللي عندها اولاد في الثانوي يا رب كده ربنا ينجحهم لها، ربنا يوفقهم على اللي هم عايزينه وربنا يديهولهم. ويا رب تسترها معاهم كده لحد ما يخلصوا امتحانات يا حبايبي، لانهم يا حبايبي بيبقوا منهارين. وربنا كده ما يضيعش تعبهم ده، ربنا يجعل تعبهم ده في فايده. شايفين اهوت يا حبايبي اهوت ما شاء الله اهوت. شايفين الاوضه عامله ازاي وهتشوفوها دلوقتي هتبقى جميله خالص. هننفض السراير كده مع بعض، لازم تنفضي كل حاجه علشان انتوا عارفين ان في الارياف كده الدنيا بتبقى تراب وما تسيبيش بيتك وسخ. هنقوم نعمله كده اهوت، هنروقه مع بعض وتشوفوا المنظر بعد ما خلصنا. شايفين الاوضه بتاعت حمايه كانت ازاي وانا خليتها عامله ازاي يا حبايبي. انا مش بشكر في نفسي، انا بحبكم وبحب اشارككم معايا دايما كده في كل حاجه. ربنا ما يحرمنيش منكم، ما يحرمنيش من تعليقاتكم الجميله، ودايما كده نكون مع بعض اهوت. شايفين اهوت يا حبايبي هنكنس بقى الاوضه وهنمسحها برضو. شايفين هي بلاط يعني مش بلاط يعني ارضيه عاديه خالص اهي، بس ما بتمسحها كده بصي بتلم الترابه بتبقى الاوضه طراوه معاكي والاوضه نظيفه، ما يبقاش في نمل. انت عارفين ان الصيف ده بيبقى كله قرف وحر وكده وطير وحاجات من دي، احنا مش عايزين كده. اما بتحط في الشويه اللميه دولت حبه منظف او مطهر بيخلي الاوضه ريحتها حلوه، والمعطر ده بيخلي الاوضه ريحتها حلوه، والمنظف بينظف منه ينظف، والمطهر بيطهر الاوضه علشان لو فيها نمل ولا كده ما يبقاش في اي حاجه من ديت. وهنعملها مع بعض اهيت، وكل حاجه سهله وبسيطه وما فيش اي مشكله. سلفتي يا حبايبي هي بتعمل معايا مبوكتين هنا، ربنا يديها الصحه يا رب وما يحرمهاش من صحتها. بس هي حامل يا حبايبي ادعوا لها كده ربنا يقومها بالسلامه وما يحرمناش من بعض ويهدينا لبعض يا رب كمان وكمان. شايفين اهو بمسح الاوضه وهنمسحها بقى مع بعض كده. شايفين بمسح كل حته في الاوضه. بصي اما بتمسحي كده الاوضه بتنضف معاكي وبتبقى حلوه، حتى الحسر كمان ما تتوسخش من الارضيه وتبقى وسخه وكده وتغلبك في الغسيل. هنمسحها بقى مع بعض كده وهوريكم شكلها بعد ما فرشناها، هتنبهروا بشكلها. انتوا شايفين كنت بروق معاكم ترويقة العيد، وكنتوا شايفين يا حبايبي الاول وشفتوا بعد كده ما شاء الله الحاجه بتنضف معايا. وانا عارفه كمان ان انتوا بتعملوا احسن مني، بس انا بحب اشارككم معايا دايما في كل حاجه. ربنا ما يحرمنيش منكم يا رب. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش اللايك والاشتراك علشان خاطر يوصلوك كل الفيديوهات بتاعتي الجديده. بحبكم في الله وبحب اشارككم معايا دايما اهوت. مسحنا يا حبايب الاوضه اهوت، وبشيل مكان البستله كده علشان خاطر اجيب تحتيها. ما بحبش افوت حته كده لما بعملها علشان الاوضه كلها تبقى نطفت معانا. مش اللي انت تعملي الحاجه وخلاص، انت تعملي لهم الحاجه من قلبك كده وبضمير. والله يا حبايبي ربنا هيجازيكي كل خير، وهتلاقي كل حاجه في ايدك سهله وبسيطه، وربنا هيسترها معاكي ومع جوزك. ودايما كده جوزك بيبقى شايلك من على الارض شيل علشان خاطر انت بتعملي لابوهم. ودايما كده هم خلاص بقى ابونا وامنا بقى خلاص بقوا زي ابونا وامنا بالظبط. يبقى خلاص ما نعملهمش ان هو حمايه وحماتي وكده زي ما الناس بتعمل. لا انا بعتبرهم ابويا وامي، ابويا وامي هناك وابويا وامي هنا، خلاص بقوا حاجه كده اساسيه ان هم ابويا وامي. شايفين منظر الاوضه ما شاء الله بعد ما عملناها
بالله عليكم دي ما تستاهلش لايك منكم واشتراك، لا ده انتوا تستاهل منكم كل خير، ربنا ما يحرمنيش منكم يا رب. وانا عارفه ان انتوا دايما بتشاركوني وبتنوروا لي قناتي في كل وقت. شايفين يا حبايبي المنظر اهو بعد ما خلصنا. احنا يا حبايبي الصواني ديت ما حبيتش اطلعها لان احنا بنقرص عليها ما بنكون بنخبز وكده. انا مش هتبرى من حياتي ولا كده، لا انا عايشه بطبيعتي خالص وبوريكم كل حاجه وما بخبيش عليكم حاجه. اهو الصواني دي بنقرص عليها، والحسر دي برضو بنفرشها يا حبايبي في العيد. لازما كده يبقى عندنا عدل، لازما يكون في حاجة بتفرشها في الأيام العادية وحاجة بتفرشها في العيد. لازما أي حد بيبقى عنده كده. تعالوا بقى شوفوا يا حبايبي ست بتدعي لي ازاي، ربنا ما يحرمنيش منها يا رب. اسمعوا ست بقى. الله يخليك يا آلاء، يرضى عليك التمم والحطب الغار، ترضى عليك وتلالي كالي عملك كل حاجة حلوة، يجعلوا حنين عليك يا بنت، يحبك خالق، يرضى عليك برضاه ويقبل عليك تنتظري بدنيتك واخرتك يا بنت، ويخليهم لك وينجحك عيالك يا بنت، يا رب ينجحك ويخليهم، يا رب يرضى عليك ويرضاه ويقبل عليك الستر والغطاء. تنتظري ادعي لهم بقى يا ست عشان هم كمان بيشاركوني في قناتي. ادعي لهم دعوة كده ربنا ينجح لهم اولادهم، يا رب ينجحهم ويحببهم خالقه، يا رب ينجحهم ويحببهم خالقه يا رب يجري قناته، يا رب يبارك لهم في صحته، الصحة ما فيش أحسن من يرضى عليهم ومحتمهم من الأرض، خلوهم لك يا بنت، يا رب خلوهم لك، يا رب تستطري واجعلك حنين على